يا اهلا بيكم، جبت لكم فيلم من اجمل الافلام اللي عدت عليا. بيبتدي الفيلم في نايت كلاب وكل الناس بترقص، وهوبا راح داخل عليهم هيوبرت الضابط اللي عنده 47 سنة، وراح رازع البنت اللي بترقص لوحدها ضربة كانت هتجيب اجلها، وقع بيها نص اللي بيرقصوا. وبعدها خد مع البنت الحبس علشان يستجوبها، والبنت طلعت ولد. وفجأة جات له مكالمة من مدير البنك وبيقول له فيها انه لازم يسدد الديون اللي عليه علشان ما يقفلوش حسابه. وبعدها مديره في الشغل وبخه جدا علشان بيضرب الناس بقوة، ومن ضمن اللي هو ضربهم ابن رئيس الشرطة، وشرط عليه يروح يعتذر له علشان ليلة تعدي. وبعدها راح يعتذر له، بس يا ريته ما اعتذر له. عارفين انتوا مثل راح يكحلها عماها، هو عمل كده بالظبط. وبعدها رجع يحقق مع الولد البنت، وعلشان يخليه يتكلم ضربه، وبعدها ولع له سجارة. فقال له الولد البنت ده عندك طريقة مميزة جدا في التعامل مع المرأة. وبعدين قال له هيوبرت ان القلم اللي معاه دي من اكتر واحدة حبها، بس هي سابته وما يعرفش عنها اي حاجة. وفي الوقت ده اعترف له الولد البنت عن عملية السرقة اللي هو واصحابه هيقوموا بيها على اكبر بنك في البلد، وان العملية دي اوريدي بدأت من نص ساعة. وفي ثواني كان هيوبرت وصل لهم ولقاهم كلهم ولاد بنات، وقال لهم ينفع اللي بتعملوه ده؟ ليه مش بتعملوا زي الستات؟ يلا كل واحدة فيكم تروح على بيتها. وبعدها عمل خناقة صغيرة فرافيري كده معاهم، والموضوع خلص. وجي يوم الحد واللي هو دايما بيروح يلعب فيه جولف، وراح له مديره في الشغل علشان يوبخه تاني علشان ابن رئيس الشرطة هيقعد شهرين في المستشفى، وان باباه حاكم عليه هو كمان يقعد في البيت شهرين زي ابنه. راح في اللحظة دي لاعب الكورة في دماغ واحد واقف من بعيد، لانه ملاحظ انه بيسرق العربية وهو الوحيد اللي واخد باله. وفي اللحظة دي مديره اتضايق جدا من ردة فعله، وعايره انه ما عندوش اصحاب ولا زوجة ولا حتى اطفال، واداله اجازه شهرين علشان يكون اسره. فقال له على حكايته مع اللي حبها من 18 سنه، وقال له معلش لازم تجرب مره تانية. وبعدها حاول يسمع بنصيحه مديره فعلا، وعزم صاحبته صوفيا على العشاء، وهي استغربت جدا علشان بيتعامل بعكس طبيعته. وقعدوا يتعشوا وعرفها ان مراته هي اللي علمته الطبخ. في اللحظة دي زعلت جدا صوفيا منه علشان جاب سيرة مراته بالحب ده كله، وسابته ومشيت. وراح هو على مكتبه وهو زعلان جدا، وبيبص على صورته هو ومراته اللي سابته، وقال لها اعتقد اننا خلاص لازم ننفصل. وفي اللحظة دي جاله مكالمة من اسم شرطة باريس، قال له فيها ان مراته ميكو كاباياشي توفت امبارح في طوكيو، وهي دلوقتي في المشرحة، وانه لازم يحضر بكرة فتح الوصية لان اسمه هو الوحيد اللي فيها. وسافر فعلا علشان يحضر الوصية، وعمل كام لقطة مع ضابط المطار، انما ايه عنب وظبطوا فيهم علشان غلس عليه. واول ما وصل قابل صاحبه القديم مومو، قال له ايه اللي جابك؟ جاي تفجر حاجه ولا تغرق سفينه ولا تخرب محطه الطاقه؟ فقال له لا انا جاي في حاجه شخصيه. فقال له اوعى تكون جاي علشان ميكو اللي سابتك زي الكلب، مع احترامي طبعا للكلب. وهنا عرفه ان ميكو ماتت، وانه جاي علشان مراسم حرقها، فاعتذر له ووصله المكان اللي رايح له. وقابل المحامي بتاعها وسلمه الصندوق اللي ميكو كانت سايباه له، وخده منه ومضى على استلامه وهو زعلان جدا. وبعدها ساله اذا كانت سايباله حاجه تاني، وقال له ايوه هتقوم بحمايه بنتها لغايه ما تتم سنها القانوني. ولما ساله عن سنها اتفاجئ جدا وارتبك، وعرف انها بنته اسمها يومي. واتفاجئ اكتر انها في الاوضه اللي جنبه، وان المحامي لسه مطلعها من السجن الصبح علشان ضربت ضابط شرطه وهي سكرانه من كتر الزعل على مامتها. ومن هنا نعرف ان هي طالعه لباباها. والمحامي قال له كمان ان هو باباها في شهاده الميلاد. ودخلت فجاه عليهم يومي، وعرفت ان هيوبرت صاحب مامتها، وعرفته انها بتكره ضباط الشرطه. في الوقت دوت هو المحامي اقنعوها بطلوع الروح انه ياخد باله منها حتى ولو لمدة يوم واحد بس، وهي اخيرا وافقت. بعدها خدها وراح يودعه ميكو قبل ما تتحرق، بس لاحظ حاجة غريبة في أظافرها وخد منها عينة علشان يحللها، وعرف يومي إنه دكتور تجميل. وهنا يومي قالت له طيب عايزاك بقى تظبط لي مناخيري علشان دي الحاجة الوحيدة اللي أنا واخداها من الوغد بابايا. وعرفته إنها بتكره باباها جدا وهتقتله علشان اغتصب مامتها. وفي اللحظة دي ميكو دخلت المحرقة وقعدوا يعيطوا عليها هما الاتنين. وبعدها وهم مروحين قال لمومو صاحبه إنها ما تعرفش إنه ضابط شرطة ولا إنه باباها. وهنا وصلوا البيت قابله خالتها، وخالتها قالت له انها شافت وشه العاكر القبيح ده قبل كده، بس مش فاكره فين. ويومي خدته على اوضتها وعرفته ان مامتها ما كانتش بتزورها الا في الاجازات. وبعدها خد منها الملف الطبي بتاع مامتها، وقال لها انه شاكك في ان موت ميكو ما كانش موت طبيعي، وانه هيعمل فحوصات على عينه الاظافر اللي خدها، وهي وافقت. وبدأوا يقربوا من بعض، وطلبت منه يدور لها على باباها.
فقال لها انت مش لسه فاقده مامتك؟ ما تستني شويه على ما تقتلي ابوكي. وحاول يقنعها ان باباها ما اغتصبش مامتها وان مامتها مش هتسمح بكده، فدخلت في حضنه وبدات تقتنع. وبعدها راحوا سوا البنك واتفق معاها انه يحول لها مبلغ كل اسبوع علشان تصرف منه، وقالت له ان مامتها كمان كانت بتعمل كده. وهنا بقى حصلت المفاجاه الكبيره، واكتشفوا ان مامتها سايبه حساب فيه 37 مليون دولار والحساب التاني 163 مليون دولار، وهو الوحيد اللي يقدر يحول لها الفلوس علشان الواصي عليها. وبعدها خرجوا من البنك وكان في 2 ماشيين وراهم بيراقبوهم لغايه ما وصلوا المول، وهو شافهم في المرايه وكلم مومو وساله عن نتائج الفحوصات وعرف ان الملف الطبي مزور واتاكد انها ماتت مقتوله. واتفق مع مومو انه يحجز له دور في فندق ويجيب اللي ربنا يقدره عليه من الاسلحه علشان يحل القضيه دي على طريقته. وطبعا ما مشيش من المول الا لما ظبط الاتنين اللي كانوا بيراقبوهم واشترى اليوم اللي هي عايزاه. وراحوا الفندق سوا، وهو اضطر يقول لموظف الاستقبال ان ابوها، وهي كمان تظاهرت بانها بنته وهي مش عارفه انها بنته فعلا. واول ما طلعوا مومو وصل بالاسلحه بس من غير ما هي تشوف حاجه، وهي بيرت خد من كل الاسلحه دي مسدس صغير علشان لو حصل حاجه يقدر يحميها من غير ما تخاف منه. وقرر انه لازم يعرف ماضي ميكو علشان يفهم اللي بيحصل ده. ويومي اصرت في اليوم ده بالذات انها لازم تروح ترقص، وخدها فعلا النايت كلاب وقابلت اصحابها وقعدوا كلهم يرقصوا، وكمان اصرت انها ترقص هي وبيرت معاها. ومومو قعد يضحك عليه لغايه ما كلهم اصروا ان مومو كمان يرقص. وفي اللحظه دي دخلت عليهم العصابه، وهي بيرت فضل عينه معاهم لغايه ما طلع سلاحه وبدا يخلص عليهم واحد ورا التاني لغايه ما النايت كلاب كله بقى عباره عن خرابه. وبعدها خد يومي وخرجوا، وهي كانت خايفه جدا منه بسبب اللي عمله جوه والناس اللي قتلها، بس هو فهمها انه بيحميها ومش ممكن يأذيها ابدا، وان العصابه دي موتت مامتها وعايزين يقتلوها هي كمان. فقالت له ان مامتها كانت بتضربها كل ما تسالها هي ساكنه فين، بس هي عارفه هي ساكنه فين. وخدته معاها بيت مامتها، ولقوا انه متبهدل جدا وان حد راح قبلهم يدور على حاجه، وبالصدفه هي بيرت لقى المذكره بتاعت ميكو. وبعدها خدها ورجعوا الفندق ولقوا كل حاجه مقلوبه برضه، وان العصابه كانت موجوده، وقال لي يوم انهم هيتصلوا بيهم قريب. وفعلا كلموا واحد من العصابه واتفقوا انهم يتقابلوا. وهي وبيرت قبل ما يروح ادى المذكره لمومو وقال له يراقبهم من بعيد علشان يقدر يحميهم. وراح فعلا الميعاد، واول ما وصل لقى رئيس العصابه بيلعب جولف، فقال له الوضعيه دي غلط ورجليك عامله زي البطه، انت مش على الشاطئ هنا. وهنا اول ما رئيس العصابه جاي يلعب راح واقع على الارض، فقالوا لا ده انت تروح تلعب بلاي ستيشن احسن. وفي اللحظه دي بص له البطه، اقصد رئيس العصابه، وقال انا عارف انك بتلعب كويس، تعال العب انت. وبعد نقاش طويل دار ما بينهم ظهر ان رئيس العصابه بيعمل كل ده علشان ال 200 مليون دولار. وهنا بنته عرفت ان ابوها وراحت تتخانق معاه علشان كان مخبي عليها وكان سايبهم السنين دي كلها، بس هو عرفها ان مامتها هي اللي اختفت وما كانش يعرف مكانها ولا يعرف كمان انه مخلف منها بنت. وهنا قالت له بابا، وهو قال لها بنتي الجميله وانا اتاثرت وانتوا اتاثرتوا وكلنا اتاثرنا، يلا بقى اعملوا لي لايك وسبسكرايب. المهم رئيس العصابه خد البنت عنده رهينه لغايه ما تيجي الساعه 10 الصبح والبنك يفتح، وفي نفس الوقت البنت تبلغ سن ال20 سنه، وامر رجالته يقتلوا هي وبيرت ببطء. بس هنا هيوبرت يسكت، لا ما سكتش وقعد يتسلى عليهم شويه، وبعدها فجر بيهم الملعب ومشي. وهنا مومو ادى صور ميكو لهيوبرت وشاف صوره منهم وهي واقفه مع رئيس العصابه واللي طلع اسمه الحمار الوحشي، وعرف كمان انها كانت شغاله مع كل المافيات علشان توقعهم، وانها كانت شغاله مع الحكومه في الاصل، وانها واخده ميداليه من الوزاره، وانها كانت شغاله في الخفا علشان رؤساء العصابات ما يكشفوهاش، وعلشان كده سابت كل حاجه ورا ظهرها. وده اهم مشهد في الفيلم واللي بسببه الفيلم اتسمى وسابي، وهو هيوبرت بياكل الوسابي وكانه بسبوسه بالقشطه وهو اصلا حار جدا. وبعدها عرف من مومو ان الوسخ اللي كان في ايديها من منطقه كيوتو اللي اتعرفوا فيها على بعض زمان. ولما وصل فعلا منطقه كيوتو لقاها سايباله علبه صغيره في مكان مليانه علب للاحبه، وفتحها بالمفتاح اللي لقاه في الصندوق اللي اداهوله المحامي، ولقى في العلبه رساله مكتوب فيها انا ضحيت بنفسي علشان بلدي وندمت على ده جدا، واتمنيت كل السنين دي ان اكون معاك وفضلت احبك طول الوقت، اهتم ببنتنا وخلي بالك انها بتصرف كتير. وثابت له كمان رقم حساب في فلوس ليهم هما الاتنين. وهنا الحمار الوحشي وهو واخد يومي علشان ياخد فلوسها من البنك قبله مومو على انه موظف في البنك وخلاها توقع على تحويل الفلوس. راح هيوبرت قافل البنك عليهم اول ما الفلوس اتحولت له هو، وخد البنت في ظهره وقامت ما بينهم عركه جامده جدا بالاسلحه، وبعدها خد بنته وخرج بعد ما ظبط كل العصابه وسلمهم للحكومه. وهنا الضابط بيقول له هو انت اجازة
فلوسك هتخلص امتى بقى؟ احنا عايزين ننظف المدينة الله يبارك لك. وبعدها راح حط ال 200 مليون دولار في البنك اللي كان مديون له، وخد مومو وبنته المطار علشان يودعهم لانه مسافر شهر وهيرجع يعيش معاهم من تاني. ومومو جاب له كرتونة وسابي، وهو ادى القلم بتاع ميكو ليومي بنته وقال لها انه هيرجع لها من تاني. وبكده الفيلم خلص والراجل خد ال 200 مليون دولار، وانا لسه ما خدتش ال 200 لايك حتى. يلا مستنيين ايه؟ انزلوا فجروا زرار اللايك والاشتراك.